ما عندك كلمة يا قلبي نسيتك عدرفة شباك، ولهاك المشتاق رح ودينا سني دمعات سقيتك وبسافر بلاك. بحلف لك يا وراء ما عنده كلمة يا قلبي نسيتك عدرفة شباك، ولهاك المشتاق رح ودينا سنين دمعات سقيتك وبسافر بناك. بكتب القلب نحصد الأيام والماضي صور تسكن بالخيال، يا كل الحب يا كل الغرام خيالات العمر عم تشرق بالباب. بحلف لك يا دروب تنساك يا عيوني، سرقيني من الناس وردي عمر سنين، نهداتي بقلوب يمكن نسيوني، ويصير اليباس يوعى من الحنين. بكتب القلب نحصد كل الغرام خيالات العمر عم تشرق بالبال، بكتب القلب نحصد الأيام والماضي صور تسكن بالخيال، يا كل الحب يا كل الغرام خيالات العمر عم تشرق بالبال. كيفك؟ أنت اللي كيفك. كيف لازم كون؟ الهيل إجا من جديد والبنت بعد برات البيت. الله يحميها ويجيبها بخير وسلامة. من وين عندك برودة هالأعصاب؟ ما بعرف. أنا مرة مؤمنة، بصلي وبسلم كل أموري لربنا. روح صلي ونام ترتاح. نام؟ من وين بجيب راحة البال حتى نام وارتاح؟ انت قليلة من وين؟ يا شاد الألحان اسمعنا رنات العيدان، شو يا مازن، مش ناوي تفوت على البيت؟ والله عم فكر قد ايه رانيا مشغول بالها على بنتها، ما عم بقدر اشوفها زعلانه هالقد. رح يوقف قلبها من الزعل يا مازن، رح يوقف قلبها، هيك قالت لي. عيد الشر، سلامة قلبها يا سناء، سلامة قلبها. فادي، غافي، فادي، فادي، شو زعما؟ كمان ليلى ما رجع شادي. هلا فيقتيني لتقولي لي هالكلمتين؟ أنا راسي كتير مشغول عليه، اقعد تنحكي شوي. لا شوي ولا كتير، نعسان بدي نام. وين رايحة؟ تعي نامي. زينة، زينة، مسافركم من دون ما عرفت. يا اهلا يا اهلا يا اهلا، مبروك يا عروس، مبروك يا عريس، مبروك لكل الاهل والقرايب. طاوله محجوزه حسب اوامرك يا ست. يا اهلا وسهلا، تفضل. وقت اللي بتريدوا العشاء قرب الختمه، شو بتحبوا تاخذوا هلا؟ هلا بدي كرم العرسان، سمعنا صوت هالقنينه. بنكرمهم وندعي لهم بالسعاده والتوفيق. شامبانيا لكل الموجودين إذا بتريد. نعم؟ عفواً؟ على كل طاولة افتح أنية شامبانيا. للكل؟ شامبانيا للكل؟ للكل. مبروك يا عروس. شكراً. مبروك يا عريس. شكراً. الله يسعد أيامك وأيامهم. مبروك يا ست. شكراً. إن شاء الله بتتهنوا كل أيامكم وحياتكم. صحتكم. حبيبتي ما بصير اللي عم تعمليه. هلا شو بده يقولوا عنا العالم؟ مش هممني شو بيقولوا، بهمني ليه ابني. رحتي وشفتي الناس مثلنا مثلهم، لا قادرين يناموا وقاعدين على اعصابهم. لكن كيف بدك ياني نام وهيدي تاني ليله ابني بيكون بعيد عن عيني؟ يا زينه يا زينه يا حبيبتي، ابنك بطل ولد. بعدين الخبر العاطل بيوصل بسرعه. فادي الله يخليك اسكت، ما بقى تحكي. ما قصدي انه يكون صاير له شيء، بس الغايب حجته معه. حجته؟ شو هي حجته؟ انه يحرق لي قلبي ويكسر لي كلمتي وعشر بنت الحرام؟ سبق وقلت لك المنيح ما بيمشي معه. عم بتحاسبني لانك ما بتعرف شو يعني يكون عندك ولد نازل عن قلبك. هيك صارت يا زينة؟ عم بتعايريني؟ أنا اللي كان بدي كرمالك. بس ماشي الحال، بسيطة. أنا بسامحك، بس لو قسيتي عليه مثل ما قلتلك ما كان استرجع عرضك ويمشي ورا بنت فلاحة مثل نسرين ويكسر لك بخاطرك ويروح مع بنت مثل بنتها لرانيا. فهدي الله يخليك ما تزيد على قلبي. شايفني مش عارفه حالي الله وين حاططني، وقلبي محروق، وانت عم بتزيد علي وتذكرني. انت شايفه انه انا عم بزيد على قلبك؟ انا اللي تركت فرشتي وقمت من النوم مثل الاخوت وراكي لحتى اسمع هذا الحكي؟ طيب ساعدني، قلي شو لازم اعمل. انا هون لساعدك. مش عارف كيف بلغنا الضابط وما خلينا قرنة ما فتشنا فيها، سألنا كل واحد التقينا فيه. قليلي شو بعد بدك أعمل؟ بعمل. عم فكر روح لعند وسام. زينة شو بدك تروحي تعملي؟ بكفة جرزينا بقى، شدي حالك شوي، خدي موقف. حبيبتي خلينا نرجع على البيت، الصباح رباح، عاش تبكي. انت يا نسرين اول حب واخر حب، انت حياتي وانت روحي وانت املي، انت الحبيبه اللي راح اعيش معها كل العمر، انت اللي راح تصيري مرتي وام ولادي. هدول اللبنانيين اللي عملت معهم مشكل اليوم ما اجوا على القهوه. احسن، اكيد احسن، ارتحت منهم ومشاكلهم. كانوا يتقصدوك. صح، كانوا دايما يتقصدوني ويعتدوا علي بالكلام. اخر مره ما قدرت اسكت وقع المشكل. يلا الله يعطيك العافية، صباح الخير. مسيك بالخير، مع السلامة. بعد بده يتأخر؟ لهلا ما تأخر، هيدا وقته، بعد ما يسكر القهوة بيمرق من هون. انتبهوا يا شباب، ما بدنا نقتله ونموته، بدنا إياه يتربى ويعرف إنه يلي بده يضرب الشباب بده يتكسر، واضح؟ واضح. لازم ياخد نصيبه. عم بقول امين في حدود للضرب، ما بدنا الزلمه يموت. هيدا الكلام صحيح، التزموا فيه. كل الناس رح تعرف انه بنحب بعض. خليهم يعرفوا من هلا حتى ما يتفاجئوا يوم عرسنا. كمان ناوي تعمل عرس؟ عرسي وراسي مرفوع وشايف حالي فيك قدام كل الناس. احترامي لإلك ومبروك للعرسان. نعم؟ احترامي إلك ومبروك للعرسان. شكرا، كلك ذوق. تسمحي لي بهالرقصة من فضلك؟ ممكن تتفضلي؟ لا لا لا، بعتذر على الإزعاج. ما في ضرورة تعتذر. هيدا هو، حطوا وجوهكم بسرعة. وقفوا يا شباب، اتركوه اتركوه يدبر عنه. وقف يا خليل، وقف، شباط بهردك، شيل هالعصاية من ايدك، ارميها، طلع فيه واسمعني، طلع فيه منيح، بس يا خليل، خلص خلص يا بيع، خلص. انت؟ أنا أمين؟ مين بهالأرض بيعرف اسمك الحقيقي غير أمين؟ عندي 100 سؤال وسؤالي امين. هيدول اثنين عدائيين، شو عم تعمل معهم؟ عم تتعدوا على الناس؟ انا وياهم معرفه جديده، جاي يساعدهم على واحد من المخابرات الفرنسويه. الذهن تقيل والراس فاضي، بدهم كتير فت خبز. الله كريم، رجعنا والتقينا يا صديقي. يظهر في معرفة قديمة مع قبيل أو ربيع. هيدا صديقي ورفيق دربي، وطني مناضل وشريف. أنا بعتذر. وأنا كمان بعتذر. صرنا ثلاثة والمسامح كريم. طوينا صفحة الماضي، يوم بكرة رح يكون يوم جديد. ماما، ليه عم تفيقني؟ ما قادر نام، مشغول بالي وصرت خايف عليهم. لهلا ما رجعت. سبق وقلت لك يا ابني، اللي صار ذكية وما بينخاف عليها. لا أنا ولا هند قادرين ننام، وقعدنا سهرانين لهلا. روحوا سهروا عند نسرين، بركي رجعت على البيت. ماما، شو مخبية علي؟ إذا بتعرفي شي قولي لي، احكيه. ما عندي شي أقوله أكتر من هيك. نسرين يمكن رجعت، روحوا اسألوها، بركي هي بتعرف شي. ليه غطيتي وجهك؟ بعدني عم بحكي معك. غطيت وجهي لأني نعسانة وبدي نام. نمت شي ساعة على الكنباية وبعدني تعبانة ونعسانة. أنا كمان غفيت شوي. الله يسامحك يا نسرين، كان لازم تقولي قديه بدك تغيبي. غايبة وعذرة معها، إن شاء الله يكون العذر مقبول. يا ريت نسمع شي خبر جديد. إلا ما نعرف شي، رح نضل سهرانين وناطرين. قولك ألي صار مع نسرين؟ مين بيعرف؟ الله يبعت نسرين تنعرف إذا كانوا معها أو لا. إن شاء الله هيدا الخبيث ما يكون عم يضحك على البنت وعلى نسرين. كنت نام بالبرية، بالمغاور، بالوديان. عشت حياة صعبة يا ربيع، صعبة وقاسية كتير. حياتك بتشبه حياتي. أنا كمان مرقت بظروف كتير صعبة. قلي يا أمين، شو بتحب تسمع لهلك؟ لأي متى رح نبقى أفرارية؟ أنا تعبت. ما تقطع الأمل، إن شاء الله قريبا بنرجع أنا وياك سوا على الطايعة. جربت أرجع يوم اللي انتشرت تيفوئيد، كان بدي أطلع ابني من الضيعة وأحميه، بس للأسف طوص علي وانصبت وصار أنا اللي بدي أحميه. أوقات الظروف ما بتكون لصالحك، وهيدا اللي صار معي. البنت نسرين بقيت مدة طويلة بدها تشوفني، مدة طويلة كتير، ما كنت عارف ولا معي خبر. يوما ما عرفت، والموعد صار بيني وبينها بجبال. كان يومي اسود وحظي قليل. بالباتسري كان في جاسوس عرفني، بدل ما اشوف نسرين شو بدها مني صرت بالحبس. مين نسرين؟ ما غيرها، نسرين بنت الارض. سمعت انها غنية كتير وعم بتساعد الشباب. معلوماتك صحيحة، من زمان وهي عم بتساعد الشباب، من زمان كتير. مثل العادة مفتوح. مين هذا يا خليل؟ ابن بلد ومعرفي قديمي وعزيز كتير على قلبي، الست صابرة صاحبة القهوة اللي بيشتغل فيها. شرفنا يا ست. فهمنا انه معرفي. ليش هو عندك؟ ضيف كان عم ينام عن صديق وانا عزمته لعندي لهون. الأوضة ملكي أنا، أنت ما بحق لك تعزم حدا عليها، أنا بس اللي بقرر مين بنام فيها ومين لأ. ما تزعلي يا ست صابرة، أنا بعتذر منك وبطلب منك الإذن حتى أستقبل صديقي. إذنك مش معك. ما رح زعلك يا ست، أنا ماشي. أنا راجع لعند نادر، بكره بشوفك. الله معك. خاطرك. مش عيب تشحطيه وتسودي لي وجهي معه؟ شو كان المطلوب مني؟ أسكنك وأسكن صديقك؟ طعميك وطعميه؟ اغسل لك ثيابك واغسل له ثيابه؟ احمل همك واحمل همه؟ ايش؟ ما حدا طلب مني كل هالشيء ابدا. امين بحياته وما رمى تقله على حدا. انا ما بقدر اشوف واحد مقطوع وجوعان من غير ما طعميه، ولا شوف ثيابه وسخينه من غير ما اغسل له اياهم. خليل، انا عمال اخدمك لاني بحبك وانت بتستاهل. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. خليل؟ نعم. ممكن تيجي شوي؟ نعم. اقعد. اقعد بكير على زبونات. بعدك زعلان من ليلة امبارح؟ ما راح اكذب عليك، بعدني زعلان. هلا إذا تزوجنا بدك تستقبل لي أصحابك عندي بالبيت؟ إيه أنا ما إلي خلاق على الشغل أبدا. عم بتقولي إذا تجوزنا؟ وهذا الشيء ما راح يصير أبدا، طمنك من هلا. أنت شاب معقد وبدك تعيش على طول بالماضي. مراتك اللي أخذتها ما بتحبها ولا بتطيقها، والبنت اللي كنت مغروم فيها تركتك من سنين، سافرت وهاجرت. دخلك إيش قلت لي اسمها هادي؟ يسرين. إيه هلأ بتكون تزوجت وصار عندها عر ولاد، إيش بعدك ناطر؟ أنا مستعدة أشيلك على الراحات وأعززك وكرمك وأضوي لك أصابيعي العشرة. صدقي لك 100 مرة يا ست، بتلاقي اللي أفضل واللي أحسن واللي قاعد بيعك على طول. أنا ناوي أرجع على الضيعة. أنا ما بتهمني البنت، كل اللي بيهمني هو ابني وبس، أكيد بيكون نايم عندها. إذا أليسار ما رجعت على البيت بتكون كمان هي راحت عند نسرين. هي تنقبر تعمل اللي بدها إياه، أنا ما بريد ابني ينام برات بيته. أنا كمان ما بريده ينام برات البيت. ولا يوم قدرت أتفاهم معه. إذا ما قدرت أتفاهم معه، بقدر أتفاهم مع نسرين. تركيني اليوم واجهها وأحكي معها. ما تخاف علي، أنا عندي لسان يحكي. اليوم أنا وياكي رح نعرف كيف نربيها. وينه؟ لا وسام ولا رانيا بدهم يتروقوا معنا، بدهم يضلوا بالصالون فوق. أنا صرت أكيد إنه إلي صار مع نسرين، أكيد 100%. شادي معهم. ليش شادي بده يكون معهم؟ هذا هو السؤال. يمكن أخذتهم لتجمع بيناتهم. ما خطر على بالي إلا شي واحد بس، خطر على بالي إنه ضحك على نسرين حتى يكمل تسلية مع هالبنت. شي ما بيتصدق، معقول شادي يكون خبيث وأدهى من نسرين حتى يضحك عليها؟ نسرين قلبها طيب زيادة عن اللزوم، قد إيه تكبرنا عليها لما كانت بنت صغيرة، كبرنا وتجبرنا وظلمناها أيام الولدنة وأيام الشباب. كان طايش وغيري وحسد، كانت ضيفة تقيل علينا، بس رغم فقرها كانت الأحلى والأزكى. صارت غنية والمال فوقها وتحتها وقادرة تنتقم. اليوم شادي الخبيث عم يستغل طيبة نسرين وغبى بنت وسام. نسرين! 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 وين ابني يا نسرين؟ توجعي راس الكل اليوم. ناطرة اسمع منك كلمة مبروك. فاجأتيني، أكيد مبروك. وين العرسان هلا؟ بأحلى أوتيل ببيروت. رح يغيبوا كتير؟ شهر العسل بكامله. الأهل ضد اللي عملتيه. عملت اللي أنا انحرمت منه. كان ضروري ابنع الحرمان والظلم عن شادي وإلي صار. مبروك إلهم وإلك. كنت حابب أقول كمان مبروك للأهل. أنا اللي رح أقول مبروك للأهل. إمتى بتخلص المعاملة؟ خلال 48 ساعة بتكون إلي صار نازلة على خانة شادي، إخراج القيد وبوراق الهوية. شكراً مختار، بخاطرك. لوين رايحة هلا؟ راجعة على البيت، بخاطرك مرة تانية. مع السلامة. مبروك ما عملتي يا نسرين. عملت اللازم يا مختار، شكرا. فعلا مبروك. عوافي يا خليل. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا شباب. شو نادر، ما عندك شغل اليوم؟ اليوم اخذ فرصه كرمالي. عم دور على شغل لامين، قلنا بنجي بنرتاح عندك شوي وبعدين بكفي مشوارنا. مره تانية اهلا وسهلا فيكم. تفضل. شو بتحب تشربه؟ انا باخذ فنجان قهوه وسط. وانا كمان. على عيني. صبحي. ايوه. 2 قهوه وسط. حاضر. في طلبين قهوه، هودي على حسابي انا بدفعهم. شو هذا امين؟ لاحقك لهون؟ عم بفتش على وظيفه وجاي يرتاح شوي. بعرف انجليزي؟ لا ما بيعرف. ما بعرف وبده وظيفه؟ إذا بيلاقي شغله عتال بيكون حظه من السما. بيشتغل اي شيء، المهم يلاقي. القهوة حاضرة يا خليل. خذ الحساب من أصحابك. أصحاب ضيوفي، عيب. لا، زواجي منك ما ببشر بالخير أبدا. هذه القهوة باب رزق. إذا كل ما إجا صديق أو صاحب أو رفيق بدك تدفع عنه، بتكسرني وبتكسر القهوة معاي. معك كل الحق يا ست صابرة. أنا المصاري بين إيدي مثل الزيبق، لا بتنمسك ولا بتنكمش. فاجأتني يا خليل. تفضل. تفضل. ما تلاقي له شغل عن ست. إذا رب العمل ست يقضيها وجع راس. بنت وسام انسان خبيثه وشاطره وابني على نياته، قدرت تلعب بعقلاته وتسلخه عني انا امه. قلتي لي ابنك على نياته؟ ابنك نسخه طبق الاصل عنك، شرير وعدواني وصاحب افكار سوداء. هيدا كلام اللي بيكرهوني، كلام اللي بدهم يحطموني يكسروني ويسرقوا مني ابني. نحن اللي بدنا نسرقه منك، نحن لا طايقينك ولا طايقين ابنك. اذا مش انت بيكون الكلام لرانيا ونسرين. خلي ابنك الك، اذا لحقنا وبدنا نسرق بنسرق ذهب وجواهر، ما بنسرق عواهر. شوفوا مين عم تحكي وترد علي. اصلا البنت بنت حرام، جابتها رانيا من خيي وسام يوم اللي كانت مجوزه من فادي. هيدي لمعلوماتك يا ست هند. هيدا الحكي بالوقت الحاضر بلا طعمه وما له لزوم. هيدا الحكي هلا له لزوم. فادي كان جوزها يوم اللي خانته وجابت اليسار من خيي. ولا يمكن انسى هالخيانه ابدا. قبل ما تحكي تذكر حالك مين انت وشو كنت. انت كنت الوسيط حتى تروح معه ومع غيره حتى تجيب لك مصاري. يوم اللي كانت تغيب عن البيت ما كنت تسالها وين كنتي، كنت تسالها شو جبتي. هذا اللي سمعناه من رانيا. رد عليه، جاوبه. ليه بعدك ساكت؟ اجت نسرين. ابني وين يا نسرين؟ أنا أكيد إنك بتعرفي وأكيد إنه الخبر عندك. كل الليل ناطرين وخايفين، اللي صار ظهرت من البيت لهلا ما رجعت. أول مرة بتنام برات البيت. أعصاب رانيا تعبانة كتير وخايفة عليها. ناطرين تنسألك إذا بتعرفي شي. ما خطر عبال حدا منكم وين ممكن يكونوا؟ فسدت ابني كفاية، رجعي لي إياه. أنا بطمن وبرتاح إذا عرفت شي عن اللي صار. كان عندي أمل إنه البنت تكون معك، للأسف أنت رجعتي وهي بعدها غايبة. بترجاكي نسرين إذا بتعرفي حيالله شي خبرينا، وسام قاعد على أعصابه. يا ريت خفتوا عليا قبل ما تظهر من البيت. يا ريت وسام ترك القساوة واستعمل معها شوية عاطفة وشوية حنان. الحقيقة بتعرف شي عن شادية وعن اليسار وما بدها تحكي. أنت خليك ساكت، ما حدا بحب يسمع صوتك. أنا بحتج وبعترض على جوابك. ولا حدا بيريد يشوفك، روح احتج واعترض لتشبع. احترمي نفسك وتأدبي مع الناس يا نسرين. اسكتوا خلينا نفهم من نسرين هالكلمتين. بتعرفي شي عن البنت؟ ايه أو لا؟ لخبر وسام. شو بيعرف وسام عن البنت؟ بيعرف إنها من لحم ودم؟ بيعرف إنه عندها أحاسيس ومشاعر؟ وسام بيعرف بنته يا نسرين، وما حدا بيعرفها قده. يلي بدي اقوله البنت مغشوشه بواحد محتال وانا قلبي عليها. عيب عليكم، عم بتسبوا ابني بوجهي. انا صرت مسؤول عنه وما بريد حدا يجيب سيرته بالعاطل. انت مسؤول عن لسانك وبس، بلعه وخليك ساكت. لو ما العيب والحياه كنت عرفت كيف رديت عليكي. انت ما دخلك بهالموضوع ابدا، خلينا نسمع. انا بفرجيكم الايام بيناتنا. تفضلي سامعينك لأنك ناوية تطمنينا. ناوية اسأل وسام أو رانيا إذا حاولوا يفهموا شادي وإليسار. ما حدا خصه بابني. ناوية اسأل وسام ليه حبس البنت كأنها عاملة شي جريمة كبيرة. هيدي الشغلة الوحيدة اللي عملها صح. بدي اسأل رانيا كيف قدرت تتخلى عن أمومتها وتعطي البنت لوسام بالوقت اللي كان لازم تحضنها وتواسيها. رانيا خبرتني إنه شادي قال إنه عم يتسلى معه وما بده يتجوزها. ضاعت وما عرفت كيف بدها تتصرف، عطيتها لأبوها. تسلى لشبع وبعدين ضجر، منا لا أول بنت ولا آخر بنت بيتسلى معها. عيب عليكي يا زينة، هيدا الحكي عيب. إمتى رح تبطلي عاداتك البشعة؟ أنت يلي بشعة وما في أبشع منك. إمتى رح تبطلي ملعنة وتحسدي كل اتنين بيحبوا بعض؟ ربيع حبني وما حبك، كان دايما يترجاني حتى أتجوزه وأنا أقول له لأ، ما بدي حل عني. كان يتمنى يمسك ايدي وانا كنت ارفض. شراب بعد شراب، لازم نخلص القنين والتاني سوا. محتاج اشرب لك في اليوم. اول مره بشربها على قد، ومره بحس راسي تقيل شوي. هيدا تالت كاس بنشربه سوا من تم للتم، لازم نخلصه سوا. عارفة انه عتبت الدنيا. انا بحب الليل. الليل بحرك العواطف، بزيد الاحساس، بجوهر الرغبة والمشاعر. ايدك حامية مثل جمر النار. ايدي قطعة من جسمي، جسمي كله مثل جمر النار. ربيع كان يحبني ويحب الارض اللي بمشي عليها. في مره قد ما حبني ما بعرف شو حطلي بكاس نبيد، ضخت وغبت عن الوعي، ولما فقت انجبرت اتجوزه. كذابه ومحتاله كبيره. خبرتني رانيا انه انت وياها دبرتوا المقلب حتى تفرقوا بيني وبين ربيع. انت اللي كذابه. ربيع انجبر ياخدك لانك حبلتي بشادي، وهيك انا خسرت يلي بحبه. كنت مثل الغصن المقطوع من شجره، لا ام ولا بي، لا اصل ولا فصل. مستحيل كان يتجوزك. صدق اللي قال التاريخ بيعيد نفسه، وانت بدك تعيدي التاريخ بشادي واليسار. بدك تفرقي بين قلبين وبين حبيبين. بدك تكسري قلب ابنك وقلب اليسار، لانك وسخه، تافهه، لئيمه، شريره، مجرمه، مأذيه. انت منك انسان، انت شيطان بجسم بشر. انا سمعتك، اسمعيني يا لقيطة الحقل. زينه، وفري حكي. صار فيك تنفسي تهديدك لابنك، صار فيك تنتحري وتقطعي شرايين ايديك وتعملي مثل ما قلتي لشادي حتى تخوفي. بحلف لك يا وراق ما انده كلمة، يا قلبي نسيتك عضرفة شباك، ولهاك المشتاق رح ودينا اسمك، دمعاتي سقيتك وبسافر بناك. بكتب القلب منحصد الأيام، والماضي صور تسكن بالخيال. يا كل الحب يا كل الغرام، خيالات العمر عم تشرق بالبال. بكتب القلب منحصد الأيام، والماضي صور تسكن بالخيال. يا كل الحب يا كل